أكثر مشاهدينا تتابعونه على رأس الساعة. وراح نتكلم من قلبي، عندي ورق بصح والله ما نقراه. لا يعرفوه الناس كل، على خاطر إنسان بسيط ما يحقر حد، الناس كاع راهي تذكروا بخير. الملحم بعد ما ضربوه بالعين. صور يا عم تربوا شدات. طربيه طربخار طربخار دورو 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 سينو ما تدي حتى دورو. كان يستشير الوالد في بعض المسائل والاحداث اللي توقع في اضرار، ويعطيه الشيخ الراي تاعو ويطبق الراي تاع الشيخ، ماهوش يخالف. الراية الوطنية كانت تورف ريف، parce que عوجوا لي كلامي قالوا لي ما قالش تورف ريف، ما نعرفش العربية. المجتمع والوطن باغي حوايج اكثر من الهضرة باللغة العربية. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم يا البطاطا. كان يجي في ايام العطلة نتاعو، في ايام الراحة نتاعو، بدون ما يعلم اي شخص، بدون ما يكثر البروتوكول، بدون ما يخبر السلطات المحلية العسكرية او مدنية، ويراقب عن قرب وبعد يشوف كيفاش الحالة، كيفاش الوضع. انا شخصيا والله ماني مدرك حاجة، قلنا والله ماني خايف من حاجة، خايف من الرب سبحانه، ونخاف منكم انتم لا تضربوني بفلاش.